السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواننا الاعزاء، سوق الكسرة بالاعظمية، لا تنسونا باللايك والاشتراك، ربي يحفظ الجميع. قناة محمد تي في، سوق الكسرة مال حمام في الاعظمية. اتمنى لكم مشاهدة ممتعة. اهم شيء الدعم باللايك والاشتراك، ربي يحفظ الجميع. هذا سوق الكسرة، اقدم اسواق الحمام. ذني مخاليف بيعة وحدة، الزوج على 20,000. طواير فحل، طواير فحل. هذني على 20,000، وهذني اكبر منهن على 15. هذني طيره وفحل. وين الطير؟ هاي طيور بالراشديه، طيرا بالراشديه. كمرليات وشعله باسود، الزوج على 10,000. مال متابعنا الغالي ربي يحفظه. هذني المقذلات ب 50,000، زوجهن 50,000. الارافل ب 18، والحمر على 15، وهذا التار، هذا التار ب 2000، والشعله باسود، شعله باسود ب 20. تسلم يا ذهب صافي. بيعه وحده، الزوج على 17,000. وهلا ولد منطقتي القديمة، الشعب على الراس. وين بشارع الصحراء؟ لا بالسريدات. ها عيني؟ بالسريدات. السريدات؟ على الراس حبيبي. هذا بيعه وحده، الزوج على 6,000. هاي تور بيعه وحده، الزوج على 6,000. رافل صغار، الزوج على 10,000. هاي الرافل ذني وذني ولايفهن، بيهن بيض وبيهن رافل باسود على 20,000 بيعه وحده. ذني وذني ولايفهن. وياهن النرجيله، لازم النرجيله وياهن لان يصعد بالسطح يحتاج نرجيله، مو؟ عاشت ايدك حبيبي. طيبين منورين شباب. هذني على 15,000، كمرليات على 15,000، حمر الزوج على 15، وهذا الارفلي باصفر وحده ب 15، والتار ب 5. هذا التار ب 5. هذني اللي يشوفني يقول زناقي بصاروه، بس هو هذا يسموه هافلير استيراد. يشوفني يقول بصاروه زناقي، هذني حمام يسموه هافلير مستورد. أربعة 125,000. ب 400,000 شراويل تحاجيل. هذني ب 400,000 شراويل تحاجيل. كورنكات ذني ب 400,000 شراويل تحاجيل. هذني الارافل الزوج على 15,000. وهاي الكمرليات حبيب. هذني الزوج على 25 كمرليات. والصفر حبيبي. هذني الزوج على 50. الصفر الزوج على 50. والكشكيات، كشكيات 100. هلا حبيبي شلونك اخوي؟ هذني الزوج على 50 افريقيات. هذني رافل قشم الزوج على 50. هذني الزوج على 50. هذني الزوج على 50,000 رافل قشم. ايضا على 50. هذني على 50. هذا وحده ب 35، وهذني 100. ايش ذني لرافل السود؟ ذني 150. هذني 150. وذني؟ ذني ب 30. هذني ب 30 بالاج. وذني؟ هذني ب 30 سوريات. بيع الزوج حبيبي، زوج على 16,000 بيعه واحدة. ذني بلايف طيرا بالحسينيه مال راشديه، مو؟ راشدي لك حبيبي على 16,000. هاي اتيادي زوج على 25. ذني على شقد؟ ارخص زوج واغلى زوج. لي وين انا صاعد؟ تك على 10، تك على 12، تك على 15، كل من بسعره. على شقد ابو فهد الغالي؟ شادات مال الصيد. شادات مال الصيد على شقد اخويا؟ على 20,000. بيعه وحده تلقيط. بيعه وحده، شادات مال صيد. هذني ب 80,000، طيره وفحال بيضات، حراف البسود. بيضات ذني ب 80,000، حراف البسود مكعكلات. محزمات ابو فهد؟ طيره ما محزمه، بس الفحل محزم. هذني الكمرليات على 20,000، ولايف كلهن حبيب دايات طيرا بالكسرة. حمر شراويل تحاجيل يم الحج الطيب ابو جعفر، مقابل ابو علي ابو المستلزمات. تعالوا له ما يقصر وياكم. بيت زوج حبيب التك على 75، تك 75، ثلاثة نفحل. بسم الله، نختار واحد منهن. شوفوا شكله، هاي الشراويل والتحاجيل مالاته، بيهن مهلوسات مو؟ اي نسل هذا فلاني. بسم الله، شاهدوا يا طيبين، نسل هذني. عيني ذني الرصاصيات، ذني طير وفحل وردي. هذا مو؟ وردي ورصاصي. وردي على رصاصي. وردي على رصاصي. على ايش قد؟ على 70. زوج على 70,000. يم الحج الطيب ابو جعفر، كسره ورعشه، طيور حلوات مثل ما شاهدون. وذني جواهن حبيب، ذني مال المطياله. نعم. زوج على 15. زوج على 15,000. وهاي التيادي ذني الزوج هم على 15. زوج على 15، بيهن شدري وتيدي وبزرق. زوج ورديات وزوج رافل. ليش الا رافل القشم؟ ذني ب 100. والورديات؟ الورديات 75. الورديات ب 75، ولا رافل القشم ب 100. بغداديات ذني؟ اي ذيول زرق. ذيل ازرق. هذني شنو شادات؟ ذني فرخات هم تحجال وشراويل. شراويل تحاجيل فرخات. بيش الحمر؟ ذني تك على 75. تك ب 75. وهاي الصفرة؟ هاي الصفرة ب 25. الصفرة ب 25. والحمر التك ب 75؟ اي نعم. الحمر التك ب 75، وهاي الصفرة ب 25. هذني بيت زوجهن؟ هذني على 70. هذني ب 70,000. بيضات. بيضات. هذني بيضات، كسره رعشه فول ذني؟ نعم فول. ما شاء الله لا قوة الا بالله. طيره وفحل حمام موقي مشتهر به الاخ العزيز بدولة مصر، جمهورية مصر العربية، احمد ماكو. تحياتنا لصديق اخويا همام. هذني وياهم بناتهن. بيت ذني عم ابو جعفر؟ هذني ب 50. هذني ب 50,000. حمام موقي. هذني مو زبيريات، موقي هذني يسموهن. هذني بناتهن ب 50,000. هنا كل شيء موجود، تار، بصراوي، زبيري، مسكي، كمرلي. اللي الطيرة فحل يجي الحج ابو جعفر ما يقصر وياه ان شاء الله. الله يسلمك. هذا الرماني كلش حلو، شاهد اخواننا الاعزاء وبخدمه الطيبين. والله والديك. كمرليات، بصاروه، رافل، زبيريات، اكثر شيء بصاروه لو تلعب. نعم. اللي يدور طيره فحل يبدي سعر التك تقريبا من 7000 8000 لحد 10,000. على ايش قد؟ هذني على 30,000. والميرو؟ الميرو طيره ب 25. ميرو هاي المسكيه التركية ب 25. كمرليات الزوج على 30. وعنده زبيريات مال مندلي، زوج على 30. زوج على 30. زبيريات ذني مال مندلي كلش حلوات، شاهد يا طيبين. زوج على 10. زوج على 10,000. شوامل ومساكي. حتى المساكي المصلاويات؟ المصلاويات لا على 20. مساكي المصلاويات الزوج على 20، المساكي العاديات الزوج على 10 هن والشوامل. هاي لرافل حبيبي. عندي مقزلات. على ايش قد؟ على 30 الزوج شادات. زوج على 30 شادات ذني. كلهن نفس السعر؟ لا ذني على 20. زوج على 20 ذني. هذني الزوج على 10,000. وياهن حباري. وربي يرزقك يا طيب. حبيب قلبي. اهلا وسهلا. عم ابو صفاء، دائما ان شاء الله نشوفك بصحة وعافيه. اللهم ربي يحفظك. والمتابعين مشتاقين لك. اي والله. بدول عينك. سلامي الى اخواني واولادي الجناية وخدمتهم. انا شوية تدرون بي، لساني شوية ثقيل. شفاء العاجل. بدول عينك. وهاي عندنا الحمام هذا اللي يمك موجود. ما شاء الله. قليل بس احنا على مود الجو، الظروف والجو شوية. لو ريشه وحده، لو ريشه وحده نصورها. انت طيب وتستاهل وبخدمتك، واحنا داعمين لك عم ابو صفاء يا غالي، وان شاء الله دائما بصحة وعافيه. من امهات بلجيكيات، هولنديات، المانيات، ايه يعني اغلب الطيور. نعم. التبذير عراقي، احنا امهاتنا احنا نتعلم امهات. نعم. البذرة مالتهن بذرت هنا تبذير عراقي. نعم. عندنا من تواني، من هولنديات، من بلجيكيات، من الماني، من كلهن موجودات عندي، وعندي بالخانات بخاريات. هنا الزوج على ايش قد هنا؟ لاني سهلة، انا يجيني من طرف ابو جاسم وبخدمته. نعم. انا احسبها من على 15 الزوج. زوج على 15,000. وبين مجال من طرف ابو جاسم. بيهم مجال للطيبين يتدللون الطيبين. جناي ابو طه من اعز اصدقائي، جناي. تحياتنا لك عم ابو طه الطيب والجميع عشاق الزواجل. الله يخليك. بالعراق وبالوطن العربي نتشرف بيهم. على الراس عم ابو طه الطيب. هواية البخاري. بخاري بس تجني، ايش تنصحهم بالقلمين باللبخ؟ لا باللبخ. البخاري اللبخ. اللبخ هو من اجمل الزواجل. السلالة مطياره يعني قوي يصير؟ مطياره كلش قوي. يعني بالسباق شيء يفيد، يعني ياخذ مراكز متقدمة؟ بالسباق ايه. لان تعرف الحمام الزاجل حمام سباقات وشهايد يعني. اكو نوع قلمين. نعم. بس يكون الاصلي. دقيقة عندنا ولد. مو مضر. عد ثواني اخوي العزيز. نتشرف فيكم شباب. عين. اكو نوع من القلمين البخاري بس شنو يصير اصلي. نعم. يعني ما مضرب. بس هو الماشي اللبخ. اللبخ الاحمر، اللبخ هو هذا يعني. حياهم الله طيبين. هسه ذني الزوج على 15,000. اي عمي. هنا الزوج على 15,000، زاجل ابيض اسود چيني حمامي. تعالوا لعمو ابو صفاء ما يقصر وياكم، ونتشرف بالحج الطيب. على الراس عمو حبيبي. يا بعشاق الزواجل ذولا جو يم الحج الطيب ابو صفاء، 100 هلا بيهم. طيبين ذولا عشاق الزواجل يابا، على كيفك وياهم عم ابو صفاء طيب. على الراس، على الراس. نتشرف يابا. عشاق الزواجل دائما مظلومين ترى، قليل نصورهم، قليل هذا ناخذ وياهم لقاءات. هو الحمام الزاجل بالاسواق يعني قليل، المضبوط الاصلي يعني جاي احكي على الاصلي. حياهم الله. تدري ينتظروك عم ابو صفاء، ينتظروك نجي للكسره على مود نصور الحمام الزاجل. نجي هذني على ايش قد؟ هذني على ايش قد حبيبي؟ هذني ب 30 وبيهم مجال. هذني ب 30 وبيهم مجال. هذني ب 30 وبيهم مجال، طيره وفحل وياهم بناتهن بخاليات. هذني ب 20 مبيضات. هذني مبيضات ب 20,000. هذني زازات. زازات مبيضات ذني ب 20,000. بيت زوج ذني عمو؟ هذني وليدي على 20. هذني ب 20. على 30 وين المجال؟ هذني ب 20. لان كل البقرات على 20. بس الجواب بقرات على 30 وين المجال بطرف ابو جاسم. ربي يرزقك يا غالي. هذني ب 20. هم جواهن بيض. جواهن بيض، جواهن افراخ. هم جواهن زوج فرقات. هذني ب 30. اهم شيء عشاق الزواج اللي يتدللون علينا ويعذرونا على التقصير. نتشرف بعشاق الحمام. ب 20 ذني؟ بس عرض. للعرض فقط؟ هذني للعرض فقط، لان احتمال العالم حاجزيهن ذني، احتمال ياخذوهن حاجزيهن. ذني زازات هنا. هذني زازات. زازات. بيت زوجهن ذني؟ ذني ب 15. هذني ب 15,000. اهلا وسهلا بالجميع والجماعة. اهلا وسهلا بكم يا هلا حبيبي. السلام ورحمة الله. هذا من الجناية الاوائل يعني. نتشرف بالجنايه، سواء عشاق زاجل، غير حمام، دجاج، نتشرف بيهم. واهلا وسهلا بالطيبين. شادات على جد احمد حبيبي. ربع ديل 30. ربع ديل؟ العدد 60. العدد 60، ربع ديل ذني يسموهن، يعني ديلهن نسل ربع. زوج على 30,000. شادات ذني اخواننا الاعزاء، ما معروفات الطيرة من الفحل، بعدهن صغار شادات بالريشتين ذني يسموهن، ما معروف الطيرة من الفحل. العدد 60، زوج على 30,000، واكيد بيهم مجال. هذني الارافل محل اخونا الطيب بلال. على شقد بلال حبيبي؟ على 18,000. وين الطيرة اخويا؟ طيرا بالصويره، ارافل مال الصويره ذني. 54 واحد. العدد 54. مساويات طواير فحل؟ طواير فحل، مساويات طواير فحل. شاهدوا يا طيبين، طيور نظيفة. على شقد بلال حبيبي؟ 40,000 بالزوج. هاي التيادي تلقيط الزوج على 40,000، تك ب 20. عيني هاي على شقد بلال؟ الاسود ب 50، والاحمر ب 50، والبيض على 75. ذهب. اي تك ب 20. عيني بلال على شقد ذني؟ الزوج ب 20. زوج على 20,000، بيهم مقاليب، بيهم كسره ورعشه. الزوج على 20,000. طواير فحل؟ طواير فحل. بين طيره هنديه زايدة. ذهب. ايش عندك حبيبي؟ شوف هاي القطعة، هاي درجه اولى، هذا عيون بيض، رس قديم، كسره ورعشه. بيش؟ هذا ب 50,000. تك فحل؟ تك فحل. تك فحل ب 50 هندي. مضمون اذا مو بنات. صعده فوق يابا، صعده هنا فوق. اذا مو بنات نهار يرجع. ما شاء الله مطيار نهار هذا، بناته هو فحل حايل. هنا ايش عندنا حبيبي؟ هاي طيارة تيدية. تيدية هاي سودة. طيارة همين. على ايش قد؟ هجر راعيها، هاي 40,000 سعر. طيارة لو صاروخ. على الراس حبيبي بلال طيب. شرف بيك بلال. حبيبي احمد من العبيدي اخونا الطيب، محله كان بالعبيدي، تعالوا له ما يقصر وياكم. هسه حاليا بسوق الكسرة. عيني هاي فحل حبيب؟ طواير فحل. وين الطير؟ بالقاهرة. طيرا بالقاهرة. القاهرة بغداد قرب جامع النداء. على ايش قد حبيبي؟ الزوج 35. الزوج على 35، العدد 70. احمد اختصاص بالاحمر، تعالوا له ما يقصر وياكم، الاحمر المضبوط تلقوه يمه. البغدادي، الحني، شادات اللي يدور فرخات يجي لاحمد. خدمتك ابو شهاب الطيب. هاي الشادات على ايش قد؟ الشادات عدد 23، زوج 25. زوج على 25، واكيد بيهم مجال. تعالوا لاحمد ما يقصر وياكم. هاي بس فحل احمد؟ بس فحل. على ايش قد؟ زوج 45. زوج على 45,000. وين الطير احمد؟ حي جهاد. طيرا بحي الجهاد. العدد حبيب؟ 66. العدد 66. وهاي الجو اخويا. هذا اني تم البيع 25 فحل يابا، بالخير والبركة على البايع والمشتري. اخوي العزيز هذني البلاج. مراف البلاج. العدد 20. على ايش قد؟ زوج على 40. اراف البالاج. اراف العراقيات. هذني ولايفهن 10 زواجه بالاج. عندنا راف البسود. بسود ببيش حبيبي؟ زوج 25. زوج 25. والبالاج؟ لا سويه. والكحالي؟ كحالي ب 50. كحالي ب 50 مكعكلات. هذني الزوج على 100,000. يم ابو وليد الطيب، تعالوا له ما يقصر وياكم. بصف محل احمد من العبيدي. يابا ما يقبل تطلع الصورة مالته، مبين رجال شايب طيب، تعالوا له ما يقصر وياكم. عيني هذني الكينجات. هذني king امبراطور 200,000. هذني ب 300. ما شاء الله بقد الدجاجة. هذني هن وفرخات سلافر. بيش حبيب؟ هذني ب 40,000. بيت ذني الكرنكو 125، والارافل على 100. ذني الارافل القشم على 100، وذني 125 كرنكو. هومر بيوتي الماني. بيت ذني درجه اولى، ذني 250. 250 وبيهم مجال، مبيضات اول بيضة. هذا الهومر البيوتي الالماني خط اول. المصريات ذني مبيضات الابلق المصري هذا. بيت ذني 200. بلق مصريات. هذا صوف. بيت ذني ايضا 200 مبيضات، ضمان البيض والشد ان شاء الله. ان شاء الله. بيت ذني حبيب؟ 200. هذني 200. جواهن فراخ. هذني فرخات جواهن ما شاء الله. شاهدوا يا طيبين. الرواهب على ايش قد؟ على 300. الرواهب على 300. هذني باحمر وهذني باسود. الزوج على 300. رواهب خط اول ذني. اي بيت ذني 125 دماكش. شنو سلالتهن؟ اجنبيات ذني؟ حمام اجنبي. هذني اللي يعرف اسمهن يقول لنا اياهن بالتعليقات. وياهن ابنهن 125. هذا الحمام يم ابو سجاد ويم ابو عرب الطيب. عين الكمرليات على شقد؟ كمرليات زوج 30. زوج 30. والشوام البصفر؟ زوج 30. ربي يرزقك يا غالي. كلهن ولايف ذني مو؟ ولايف طواير وفحل. مع سطح واحد. واهم شيء ابو سجاد الطيب منور. الرماديات على شقد حبيبي؟ زوج 15. زوج على 15. مطيار لو دايه؟ اي مطيار. هذني مال المطيار. وهاي تشينيه؟ بخمسة. زاجله بخمسة. ذني الرماديات الزوج على 15. وهنا حمام النيكولا الزوج 75. زوج على 75,000. صاحب المطيار العمودي. عيني شوفنا ذني شلون الغرابيات بيدك، شوفنا ياهن يا غالي، الجناح مالتهن، الترتيبات. اهم شيء ابو سجاد الطيب حبيب قلبي. هذا النيكولا هذا ندعي الزوج وغيره. على ايش قد؟ زوج على 18,000. هاي السلافر. هذني هاي الفحله وهاي الطواير. وهذني طوايرهن. ايش كم فحل؟ 12 فحل و11 طيره. 11 طيره و12 فحل، بيهم فحل زايد. وتعالوا لا سجاد ولا ابو عرب ما يقصرون وياكم ان شاء الله. تعالوا لهم ما يقصرون وياكم. منورين يا طيبين. لا والطيب مشتاق لك حبيبي. محمد TV like واشتراك. ربي يحفظك يا غالي. شو محضر لنا اليوم؟ اللي يجون ياخذون. شعله باسود وشعله باحمر. على ايش قد حبيبي؟ زوج ب 15. زوج على 15,000. ايش قد العدد؟ 170 طيب. العدد 170 يم علي حلاوة. تعالوا له ما يقصر وياكم سوق الكسرة. عيني هاي الارافل اللي عندك على ايش قد؟ ذني على 12 50 واحد. على 12,000 العدد 50. يابا مسوي تخفيضات اليوم. ايه. محمد الورد like واشتراك. هذني حمام الكينج المودينا ذني 200. حمام كينج مودينا ذني يسموهن 200,000. ذني حبيبي ذني ب 350. هذني ب 350. ما شاء الله قد الدجاج هذني. العشاق الكينجات والعشاق حمام الزينة بصورة عامة. حبيبي الغالي نقرو الخروف هم طرف على 200. هذني 200,000. يوم بياخذ نقرو حمام الخروف. هذا اللون الثاني نفس السعر؟ اي نعم نفس السعر. الاربيليات 125. هذني 125,000. البطريق 75,000. حمام البطريق هذني ب 75,000. 200؟ لا 250. هذني 250. حمام نقرو حمام الخروف بيضات. فحل درجه اولى الفحل. عمي انت درجه اولى. ورده اسباني هذا. حمام اسباني. هذا نوع نادر هذا. النوع النادر من الحمام الاسباني. شرط البيض والشك. بيض ذني. هذني 250,000. هذا اسمه half layer. Half layer؟ بيض ذني. هذني 100,000. نوع من الزناقي هذا شنو؟ لا هذا half layer رازينه وهم زقندايات حنينات. ما شاء الله. نعم. هذني الميرو. ب 60. هذني ب 60,000 ميرو. مساكي تركيات. بيض ذني حبيب؟ هذني اربيليات خشنات 200. هذني حبيب؟ 125. 125,000. بيضات؟ لا الفحل نايم غير له مقماط. على مبياض ذني ان شاء الله. هذا بزون درجه اولى. اي شنو بزون؟ هذا دمكش بزون. دمكش بزون هذا يسموه. سبحان الله. طيره وفحل على مبياض. شنو هذا روسي؟ روسي هذا بزون. روسي بزون هذا يسموه. دمكش البزون الروسي 250,000. والمفوطات نفس الشيء 250,000. double فوطه ما شاء الله. نمساويات double فوطه. طيره وفحل زوجات. طيره وفحل زوجات. مرتب. هذني شنو شعله باحمر؟ انا هم زين شلون تركي؟ بيت ذني ب 60. هذني ب 60,000. شلون شعله باحمر اخواننا الاعزاء؟ حمام زينة جميل جدا. اوزبكيات ذني؟ اي طيره وفحل. اوزبكيات طيره وفحل. طبعا هذا محل ابو حياة سوق الكسرة، الكسرة مال الاعظميه اخواننا الاعزاء، مر بظروف الحمد لله وشكر رب العالمين سهل امره وعدت على خير، واسال الله ان يشفينا ويشفيكم، يشفي الجميع ان شاء الله شر بني ادم وشر المغطايات ان شاء الله. هذني بيش حبيبي؟ 250 الف اوزبكيات. بيت ذني حبيبي؟ هذني 200 negro. هذني الهومرات ال beauty. فحل وجوان بيض. اي. 125. 125 الف هومر beauty الماني. الضمان جوان بيض. ضمان. بيت ذني؟ 175. هذني ب 75. شلون الشعلة باسود؟ اي حلوات. هذا اللون شلون اشعل باسود، وهذا اللون شوفناكم اياه شلون الاشعل باحمر. سبحان الله ما زينة. هذا تركي مو؟ اي تركياتي. حمام تركي. مصلاوي يسميه تركي مصلاوي. عالم نسميه مصلاوي، عالم نسميه تركي. بيش الريحانيات؟ ها؟ هذني 100,000. واعذرونا على التقصير شباب، واعذرنا حبيبي، واتمنى لك التوفيق اخوي العزيز، وسلامنا وتحياتنا للحج الطيب ابو حياة على الراس انت وياه. الى هنا نصل الى نهاية الفيديو. اذا عجبكم الفيديو لا تنسونا بال like والاشتراك.